شنو شايف من هالزيارة حجي؟ حب الحسين. ها. شنو شايف من هالزيارة؟ هالزيارة شنو شايف من عندها؟ جاي منها هو الروح والرية الحسين. الله. الذي مشيت وقبلوني، وبعد محرم يريد يجي، قلت له حسين جالس انا ما اروح، قال لي قوم قوم اقعد، قوم قوم والله. اويلي عليك. وحق هاي الزيارة قال قوم قوم قوم، كنا خيالية. قال لي قوم، قعدت. قالوا هيا، بقول يلا، قلت لهم انطوني بيض اكل، انطوني غير اكل. كم يوم قاعد تمشي حجي؟ ها. كم يوم تمشي؟ من العمارة نزلت بالكوفة، اليوم اللي ثالث. هلا بيك هلا. والله. الله جيت من يعطيك. العمارة نزلت بالكوفة، اقول بالشامية، بالشامية، وهايت من الشامية اللي يعني، وراح اطلع من الامام علي واروح الكربلاء، اروح الكربلاء للحبيب، للحبيب، للطبيب، للعزيز الحسين. الله الحسين الحسين. روح عين روح، لا يهمك التعب، روح روح للريحانة، ريحانة رسول الله.